سمعوا اخوتي، امر خطير، فضيحه. لنا جريدة افريك سبور بانه تم ايقافه من طرف السلطات. جريدة افريك سبور، تركيا وقفاتو، لقاتو في ال bordel ديال، ça veut dire dans les واعتقلت. عرفتوا الجريمة شنو هي الخوت؟ الفساد. لقاو في واحد ال bordel ديال الدعاره. الله واحد يستر. ال bordel ديال الدعاره. شتي راه ولاد ام حسن تيبقاو. الجيران تشكاو للشرطه، الشرطة جات القت القبض على دوك الناس اللي في ال bordel، ولقات فيهم هذه العاهره التي تحاضر في الشرف المسمى حفيظ الدراجي. فضيحة ما بعدها فضيحه. هو كلشي كاين، يعني اللي بغى يدخل غير لهاد المجلة، هاد المجلة الافريقيه. معروف على المستوى كاينه في تركيا، معروفه. وطيح في هذا المشكل. اذا ما تبقاش تعطينا في الدروس، ما تبقاش تهاجم المغرب وانت غارق في الويل وفي الفضائح. ومشى سيدنا لتركيا، اكيد اكيد قطر غتوصل عند تركيا وسيتم يعني غادي يخرج. نشوفوا الاخبار مازال قال ليه. ولكن الفضيحة تابعاه تابعاه. وحنا ما قلنا شيء. تجي تقول لنا المغاربة راكم نتوما هاجمتوا، راكم نشرتوا اخبار كاذبة على المسمى. وهاد افريكا سبور موثوق منها. ها هو على جريدة افريقية سميتها افريك سبور. اذا سيروا نتوما حاسبوا هذه الجريدة يا بلد. voilà، فضيحه.